عم تحطوه أثمن بكثير من كل شيء عم ينحط، بس تعطوا من قلبكم، ما في شيء بيشبهكم. بدي اشكركم واقول لكم لو مش جواتكم عارفين انه عم تعملوا شيء كثير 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 عظيم، ما بدي بقى ال motivation عندكم، ان شاء الله تكفوا بهالطريق القداسه. بدي اشكركم كثير، ونحن كلنا حدكم.